Salam alaikum, on présente le projet numéro 2 du module supervision. Il est présenté par Ben Softahari. وبوتشيشة عبد الرحمن. Selon le cahier de charge, on veut construire un arroseur automatique. Il se constitue d'une sonde d'humidité qui permet de déclencher notre système en cas de sécheresse. On a construit notre graphe 7. On a le graphe 7 qui se constitue de 4 étapes et de 4 transitions associées à chaque étape. Premièrement, on a le capteur تاعنا sonde d'humidité. إذا كان التراب ناشف غادي ترسل إشارة باش تقلع السيستم تاعنا، وسي ما تلقاش كاع إشارة après 72 heures يقلع لو سيستم وحده. ليطاب الأولى تشعل لا بومب وتخدم الإلكتروفان pendant 30 minutes. موراها يروح للإلكتروفان الزاوجة تاني تخدم pendant 30 minutes. ainsi de suite l'électrovane تاني تشعل الثالثة تخدم pendant 30 minutes. وزدنا لا quatrième étape باش نفرقو ما بين لا troisième étape و l'étape الأولى، l'étape 0. بون هنا نبدو السيميلاسيون تاعنا. بون دينا لوطومات اس سيماتيك اس 7300 اللي فيه بروفينات اللي نقدرو نخدمو به اون مود سيميلاسيون. غادي نشارجو هنا بروغرام تاعنا اوتومات. نروحو لبارتي تاع الطابلو تاع لي زونطري و لي سورتي تاعنا. بون عندنا دينا لا سون ديميديتي كومونتري في اي 01 وعندنا زدنا اون اونتري واحدة اخرى اللي سميناها ان اف نورمالمون فيرمي اللي غادي نفورسو بها ليطاب 0 باش تكون اكتيف. وعندنا هنا 4 سورتي هما لي زيليكتروفان في 3 ولا بومب. وعندنا لي زاكسيون، عندنا لي زيتاب من 0 ل 5 ديناهم كوم ادريس اكسيون ميموار ادريس ميموار. وهنا عندنا تي 1 تي 2 تي 3 و تي 4 عندنا دي طومبوريزاسيون تاعنا تايمر. حنا كلينا بلوك تاع دي فاريابل ستاتيك تاع شاك الكتروفان اللي نقدرو نتحكمو في الوقت اللي يقعده شاك تايمر عن طريق لاشامي تاعنا. عندنا الالكتروفان الاولى الزاوجة الثالثة المانيوال تايم. نروحو للمين. كيما على بالنا شاك ايطاب عندها السيت و الريسيت تاعها. عندنا ليطاب الاولى فورسوها باش تقعد اكتيفيا، درنا انا انتيريبتير نورمالمون فيرمي باش تقعد ليطاب الاولى اكتيف. وليطاب الزاوجة وليطاب الاولى ايطاب 0 راح ديزاكتيفا كي تاكتيفا ليطاب لي موراها. عندنا ليطاب الاولى تتاكتيفا سوا كي نستقبلو اشارة من عند الكابتور تاعنا ولا من عند التايمر اللي قلنا تاع ابري 3 جور حنا نلونسو السيستم اوتوماتيكمون وحده. عندنا دينا هذا التايمر يخدم كيما تي اون اس او دي تي. عندنا كي تكون اكس 0 اكتيف يبدا يخدم يحسب، كي يحسب يكمل يعطينا الاشاره وتاكتيفا الاكس 1. نروحو للايطاب اللي موراها. ديزاكتيفا ليطاب الاولى كي تاكتيفا ليطاب اللي موراها. عندنا ليطاب الزاوجة غادي تاكتيفانا كي التايمر يحسب بوندون دينا حنا ستارت فاليو ديناها 15 سكوند. دونك كي تكمل هذيك 15 سكوند تاعنا غادي تاكتيفا ليطاب. نفس الشيء بالنسبة للإيطاب الثالثة والرابعة نفس الشيء. عندنا ليطاب الخامسة سيباريناها مع ليطاب الأخرى كي تاكتيفا ليطاب كي تكون اكتيف ليطاب الرابعة تاكتيفا لنا ليطاب الخامسة وراح ديزاكتيفا كي تكون ليطاب الأولى اكتيف لي توجور تقعد نورمالمون فيرمي باش السيستم تاعنا يعاود يولي
الفيديو. عندنا هادو لي زاكسيون اسوسيي شاك ايطاب. عندنا ليطاب الاولى راح ديكلونشي لنا الالكتروفان الاولى ولا بومب، وليطاب الزاوجه راح ديكلونشي الالكتروفان الزاوجه ولا بومب، وليطاب الثالثه نفس الشيء الالكتروفان الثالثه ولا بومب. Deuxièmement, رحنا la partie HMI, créer 4 écrans. L'écran الأول تاع les alarmes, درنا des boutons pour basculer entre les écrans. Par exemple, l'écran تاع les alarmes نروحو l'accès racine ولا l'accès user screen. Deuxièmement, درنا l'écran تاع les recettes تاعنا. من بعد درنا l'accès racine تاعنا رسمناه تاع le projet. Quatrièmement, درنا l'écran تاع l'utilisateur و les boutons تاعنا. هنا نروحو كيفاه كرينا ان الارم، لي زالارم تاع السيستم تاعنا. دينا دي زالارم انالوجيك راه باين هنا، اللي راح يانديكولنا كل سيستم كي بدا ولا قيساش بدا ولا اسكو الالكتروفان الاولى بدات ولا ما بداتش. دونك اسوسينا هادو لي زالارم مع التايمر تاع شاك الكتروفان. دونك الالارم الاولى مع التايمر الاول، الالارم الزاوجه مع التايمر الزاوج، والثالثه مع التايمر الثالث. بون درنا اون ليميت زعما الا فاتت اون سكوند راح يعطينا رساله بلي الالكتروفان الاولى بدات تخدم ها ستارت، ونفس الشيء بالنسبه للالكتروفان الزاوجه والثالثه. دونك بهم نقدروا نعرفوا السيستم تاعنا ونشوفوا ليستوريك قيساش بداو اسكو بداو. كرينا لا ريسيت تاعنا اللي هي سيزون باغ اكزومبل شتا وخريف. من بعد درنا لي زيلمون تاعنا اللي هما نتحكمو في الوقت تاعنا، الوقت تاع الالكتروفون 1 و 2 و 3. مور ما درنا لي تايم تاعنا نروحو للداتا ريكوردز باش نعطو لي ريسيت تاعنا. درنا باغ اكزومبل سيزون 1 و سيزون 2، عطينا الالكتروفون الاولى 10 سكوند و 2 3 ما خدمناهمش، وفي لا سيزون 2 حبسنا الالكتروفون الاولى و لي 2 3 عطيناهم 20 سكوند باغ اكزومبل. درنا هاد لي ريسيت كوم اكزومبل باش نشوفو كي تخدم لي ريسيت تاعنا. نروحو اليوزر ادمنستريشن تاعنا. كرينا 3 يوزرز، عبد الرحمن علي وميسيو العيداني، كل واحد درنا له باسورد تاعه. مرتبا وكل واحد عطيناه كيما عبد الرحمن درناه ادمنستراتور جروب، علي درناه اوبيراتور، ميسيو العيداني درناه فيزيتور. نروحو عبد الرحمن عنده هادو لي دروا تاعه لي سوتوريزاسيون. الاوبيراتور قد اوبريت فقط، الفيزيتور عنده المونيتور صافي. مانتنون نروحو لا سيمولاسيون تاع لا شيمي تاعنا. غادي نديرو لونسو لا سيمولاسيون تاعنا تكومبيلا ديرنا 0 ايرور. الاولى خدمنا ليكرون تاع لوتيليزاتور هو اللي يبدا بار ديفو، ندخلو الاسم تاع لوتيليزاتور انا باغي ندخلو به، باغ اكزومبل علي. نديرو الباسورد تاعنا موراها، نروحو لاكسي راسين، غنتيستو بلي لي بوطون تاع باش يباسكولو اونتر لي سكرين. دروك نلونسو البي ال سي تاعنا اون مود ران، نلونسوه. من بعد غادي ناكتيفو لا سوند دوميديتي تاعنا، راهي كي تاكتيفا تخدم لا بومب و الالكتروفون الاولى بوندون 30 سكوند 15 سكوند.
محاولة تكمل. تروح الزاوجة، تاني زاوجة après 15 secondes. تروح لا troisième. تاني تقعد 15 secondes. ديناها كمثال بالنسبة 30 minutes par exemple. كي تكمل يطفى السيستم تاعنا. نعاودو نلونسيو السيستم تاعنا باش نشوفو لي زالار. نقراو الإشارة تجينا من عند الكابتور تاعنا. كي تجينا إشارة من عند الكابتور راح تتلونسا لا بومب مع الإلكتروفان الأولى. نروحو للألارم سكرين، راح يعطينا بلي الإلكتروفان الأولى ها ستارتت بلا تخدم، لا دات والوقت قيساش بدات. نفس الشي بالنسبة للإلكتروفان الزاوجة، الوقت تاعها قيساش بدات ولا دات. والإلكتروفان الثالثة تاني. وهاكا ميم في الهيستوريك نقدرو نعرفو اسكو قاع لي زيليكتروفان راهم يخدمو، اسكو السيستم تاعنا خدم نورمال مخدمش. دونك راه عندنا في الهيستوريك راه عندنا قاع لي زانفورماسيون لي نسحقوهم على لي زالارم. دروك رحنا لابارتي تاع لي ريسيت، ليكرون تاع لي ريسيت. دخلنا اون طون كو عالي اللي راه داخل اون طون كوبيراتور، تسمى ما عندهاش لوتوريزاسيون تاع لا ريسيت. غادي نسيو ندخلو بعبد الرحمن، ندخلو الباسورد تاعه اللي هو ادمينيستراتور يقد يتحكم في لي ريسيت تاع السيستم تاعنا. وعندنا سيزون 1 و 2، نختار وحدة فيهم. غادي الأولى نشارجوها البي ال سي تاعنا، نديرو سيف ونروحو ليكرون راسين تاعنا، نعطوها سون دوميديتي. بدات بالإلكتروفان 2 حسب الوقت اللي عطيناها تخدم، هي 20 secondes. كي تكمل 2 تروح ل 3 كيما نشوفو في الالارم تخرج لنا بلي الإلكتروفان 2 بدات. من بعد تروح لإلكتروفان 3 تاني تشعل 20 secondes. سي بون هنا كملت. حبس السيستم. كوم كونكليزيون شنو تعلمنا من هاد الميني بروجي اللي ديناه؟ تعلمنا كيفاه نكريو كيفاه نصنعو جراف سيت سواء كايت شارج اللي راه هنا باين تبعو تكست خطوات منطقية تاعنا ونصنعو جراف سيت. جراف سيت اللي راه فيه تقريبا كاع خطوات تاع العمل تاع السيستم تاعنا. كيفاه نحولو هذا الجراف سيت بروغرام لادير اللي راح يتكومبيلا ويفهمه، راح يفهمه بي ال سي تاعنا. كيفاه نخدمو ب HMI سكرين هيومن ماشين انترفيس اللي راح بيها نتبعو البروغرام تاعنا كيفاه راه يخدم، كيفاه السيستم تاعنا راه يخدم، وكيفاه وتعلمنا واحد الصبالح زيادة تاع كيفاه نخدمو لي روسيت لي زالار. هادي روسيت سميناها سيزن، بدلنا دي روسيت بلا ما نبدلو في السيستم بلا ما نخربو في البروغرام. كيفاه تعلمنا كيفاه نخدمو دي زالار اللي يعطونا ليطا تاع السيستم. سا ديبون جيستيون ديتيزاتور، ماشي اي واحد يقدر يدخل ويخرب في باغ اكزومبل بارتي بروغرام ولا بارتي HMI. كل واحد عنده بلايص يقد يوصلهم. هذه هي. دونك وتعلمنا كيف نحلو كيفاه زعما غادي نحلو دي بروبليم. واحد بروبليم بانو لنا كيف نحوسو على دي سوليسيون
على تاع بلاي ليست تاعك تاع اليوتيوب، وتالي في الفوريم تاع سيمانس كيف تلقى واحد بروبليم مع التايمر تي اون ما يخدمش مع هادي يخدم مع هادي، دير واحد في بلاصتك. كاين بزاف لي بروبليم بانو لنا وسينا تعلمنا كيف نلقو دي سوليسيون. والسلام عليكم.